خويا ولد الناس ورا الفطور حطينا في les recherches، بدينا كنترزقوا الله. ما جعنا هاد الحمله. دابا depuis 2 mois ضغطوا علينا هاد البلطاجيه وهاد العامل وهاد القائد، جاي معاه مافيا كيسلخوا فينا، استبدونا. درنا وقفه احتجاجيه، من حقنا نحتجوا. هادشي كيقولوا الدستور ديال 2011 اللي قال سيدنا صاحب الجلاله والنصوص القانونيه. تم دابا اعتقالات، اعتقلوا خويا، قتلوا الراجل رشيد اللحيه، قتلوا خويا راه هو معتقل ثاني مره، قتلوني انا، جروني صح الناس. هادشي منكر، حسبي الله ونعم الوكيل. هادشي صاحب الجلاله خاصو يشوفو، خاصو يشوف هاد ال massacre، هاد الاباده. troisième année fac droit français، vendeur ambulant، فلاشه كياكل في العصا. ce qu'on appelle la répression، ce qu'on appelle هذا الاباده، القمع. فين هي الحريه؟ فين هي l'égalité و la fraternité؟ فين هو la religion؟ le premier jour de رمضان، النهار الاول في رمضان، دولة اسلاميه. ها انت خويا الدليل، شوف ولد الناس، القائد براسو انا غنتابعو، ضربني بال transmission لعيني وضربني الخصيتين ديالي. الاخ ديالي هو في السبيطار المنصور. الله يرحم لك الوالدين، وصل الناس هذا ال message.